واش الخوت، معكم البوكا، فيديو جديد، stream جديد ولا live جديد ولا فيديو جديد اللي عجبكم. المهم هذا ال live هذا راه من Kick وهزيتو غنلوحو في la chaîne هي مروجينها، حيت عرفتونا هي مروجينا هنا، غير مروجينا، فهمتي؟ ما ديوش عليا، ولكن اليوم كاين ما يتقال، فهمتي؟ اليوم كاين ما يتقال. ما كرهناش نلقاو شي تصويره ديال، ما نلقاو شي تصويره ديال المنتخب، ديال اللائحة ديال المنتخب الوطني المغربي، باش نشوفوا شكون جاب، نناقشوها، طلع ما يدار. المهم الفيسبوك ديالنا راه هو هذا، ندخلو نديرو équipe nationale، يا نديرو بحال هكا داي groupe، ندخلو ليه ونناقشو. حمزة مندير ارنا اش مزير، الله يهديك. تحية لهدى، هادي من ال secteur، هادي لعبنا مع كره تاعينا basket. سناق هدى من ال secteur عندنا هادي، لا لعبت انا ويا كره تاعينا، هدى واه كره و basket. من التصويره ديال انا هادو اصاحبي شي يبيعو لنا نشريو هنايا، ما باش تسنى غنديرو بحال هكا، تسنى NTM هي ندخلو ليها وغنلقاو شكون معيط ليه، شكون ما عيط ليش، شكون. سي ابراهيم مالو خديم، شكون هو هذا؟ هولندي يا صاحبي، هذا هولندي 100%، دير بحال زياش كاملين هما. ورا لنا بوعدي مالو، سير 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 سير. حمزة ايغامان ليستا، تحية ابراهيم دياس. اش غنقول لكم؟ المهم باش غنبداو بالكارديانين، الكارديانين اللي من عيط بونو ياسين. بصراحة تسنى نقادو الكاميرا باش من عرفتش كي تنبان بعدا، تنبان مزيان لا مدرقه؟ ياك مدرقه، نديرو ليها هكا، نديرو لها بحال هكا، نشوف واش تتبان مزيان. مزيانه واقيلا. بقاو معايا، بقاو معايا، شوف راه غير مروجينا، ما دوش على live هذا، ما دوش علينا. زيد واحد شوية باش نبان لكم مزيان. صافي مزيانه، يلاه زيد. المهم نبداو ب les gardiens. اللائحة فيها تقريبا واقيلا 26 لاعب. غادي نلعبوا واحد جوج ماتشات صراحة مهمين هما دوك جوج ماتشات، ماشي زعما لاعبين مع النيجر، النيجر كيدربها الزاكي، ولاعبين مع تنزانيا، تنزانيا كانت واحد هكا دابا هاد الفراقيه انا بقدمه ضعاف، ما تسوقتش مع من اللاعبين زعما، حيت ما فهمتي ماتش، فهمتي خصنا نربحوه باي طريقه زعما، ساهل زعما ساهل. تنزانيا شدتنا واحد المرة وهي تسلخنا واحد السلخه عالمية. تنزانيا شدتنا سلخه تدير تسنى تدير واحد الفرحة بحال هكا. المهم باش نبداو ب les gardiens. المهم متوقع بونو، منير. واخا بونو كيدوز من واحد فترة فراغ، واش هو اللي طاح ليه المستوى ولا الفرقة طاح ليها المستوى وهو طاح ليه المستوى معاهم، ولا زعما ديك مرحلة فراغ. ولكن بونو فهمتي غنصبروا عليه، لانه فهمتي دوز معانا وكنعرفوا انه باقي عنده ال niveau، عزيز عليه الكره، ماشي تيخرباق وكذا، ولكن فهمتي غنصبروا عليه الصراحة. حيت الحالة ديال بونو دابا دايرة بحال الحالة ديال اكرد في شهر 9 تقريبا، شهر 10 ما كانش كيلعب، صبرنا عليه. كاينين الناس خرجوا تيقول لك لا علاش عيط لينا على اكراد، ما تيلعبش في فرقته، طاح ليه المستوى، ما بقاش يلعبو، ما عندوش دقائق لاعب، ما يعيطش ليه. ولكن انا صراحة زعما ايد الزاكي في هاد الزاكي تيدرب النيجر، ايد الركراكي على هاد ال plan اللي كان دار مع اكرد، بقى تيلعبوا، وكان دارها قبل منها، كان دارها مع النصيري تا هو، النصيري تا هو كان ما تيماركيش وكذا، ولكن عيط له. بونو premier goal، الحجوي الثاني، بن عبيد يلاه مشى للوداد، ما الصراحة هما هاد ال troisième goal ديما تيجيني شكلي، فهمتي هي شكلي، هاد ديار اي واحد دي فهمتي غيلعب، فهمتي هي شكلي. حيت الصراحة هو دوز تكناوتي هنا، ضربتها طابع، عمرو حرص، فهمتي عمرو حرص، عمرو تعلم شي حاجة، راه هو كش غليط تيلعب في واحد الفرقة ما عادش في كاينه، ما عادش، المهم تيلعب في المغرب وصافي، تيلعب في البطولة الوطنية. ال plan هما فيه بن هاد ال troisième goal هو الاكثرية تيقول شهاب زعما يستاهل، كاينين بعدا كاين شي gardien في الفتح ولا، المهم دوك الطريوجات. هو الصراحة بحال هاد ال plan هذا انا قلتها في الفيديو اللي قبل، انا ما كرهتش عيط على داك. داك ال gardien اللي كان مع الجزائر صحيح، واحد البروش كان في كاس العالم ديال ناقص 17 عام كان مزيان، ولا يعيط على هذاك تاع طنجه، ما عرفتش الحالة ديالو كيف ولات دابا، واش باقي مزيان ولا ما بقاش مزيان. اللي باقي صغير كان طرا ليه واحد ال plan مع الطاير وداك الشيء، مع الطاير ياك الطاير واقيلا الطاير. المهم ما كرهش يعيط على داك ديال طنجه الا كان باقي تيلعب، باقي صغير كتقرا في شي cinquième تيلعب مع طنجه ولا sixième، عنده فهمتي عنده افاق مزيانين. ندوزو لل défense، حكيمي مزراوي باينة باينين. انا ما نكذبش عليكم، انا زعما ضد المزراوي يلعب في ال trois، ولكن عاود اقتنعت ان المزراوي خصو يلعب في ال trois. والله كنت ضدها فهمتي، ما كرهتش انا يدبر لينا على trois فهمتي، بحال ازنو ولا بحال الا ولا تيلعب هذاك، الا بغى يلعب مع المغرب هذاك انس صلاح الدين ولا داك ديال الراجا حتى هو الصراحة مزيان. غير هو طرا ليه داك ال plan ديال الاصابة حتى هو خربقو، بعدو على الملاعب. اخبر واقيلا شي وحتى المستوى واقيلا يكون طاح ليه، حيت ما بقيتش كنسمع عليه بزاف يبدا يلعب. ولكن المزراوي فاش مشى لمانشستر لعبو تينهاغ، لعبو في trois، لعب مزيان. المهم كان مزيان في ال trois، كان مزيان في ال trois مزراوي trois ما يمكن الصراحة باش تضيع مزراوي changement ما كاينه معنى والله. اكرد titulaire احسن l'axe عندنا دابا. جمال الحركة الصراحة زرق vraiment زرق، ما يستاهلش فهمتي، ما يستاهلش يكون. ما كرهش هو مع المغرب كان لعب جوج ديال الماتشات لعبوا مزيانين vraiment، لعبوا مزيانين وكذا، ولكن لا يشفع له فهمتي، لا يشفع له. نقدر نجي نجرب واحد اخر، نقدر نجرب بوفتيني، نقدر فهمتي. حنا يا خويا هاد مشكلة هاد l'axe ات. ودابا المشكلة عندنا حنا عرفتي شنو هي المشكلة عندنا؟ اننا ولينا تنخلو اتساع اصاحبي، ولينا تنخلو اتساع كثير اصاحبي. دابا المغرب ماشي بحال في كاس العالم، كاس العالم نلعب غير انا في l'axe حدا اكرد نلعب مزيان فهمتي، نلعب مزيان. علاش؟ ان كلشي تيعاونني، كلشي واقف معايا، كلشي كاع اللعابه زعما واقفين معايا، زياش املاح وناحي نصيري شوية مرابط فهمتي، مزراوي حكيمي اكرد، المهم كاع اللعابه واقفين معاك، امرابط واقفين معاك. دابا لا، دابا تيهودوا اللعابه الاكثرية ديال فهمتي الخطة هكاك دايرة. تنشيط كاين تنشيط هجومي كنهودو كاملين، كيهود حكيمي، كيهود مزراوي، كيهود بن صغير، كيهود اوناحي، كيهود دياز، كيهود فهمتي الزلزولي لا فهمتي تيهود رحيمي، كاملين حنا ولينا كنهودو على الفراقي، ما بقيناش كنرجعوا اللور وكنسدو، لا ولينا كنهودو على الفراقي. يعني فاش تهود على الفراقي تيولي اتساع، تيولي اتساع. يعني كره الا كانوا هذوك الانتقالات سراع، ولا كانوا فراقي فهمتي كيديروا انتقالات سراع، من مثلا داو ليك الكره وبيطلعوها كيديروا هذيك الطق طق طق تيوصلوا للهجوم، تيوصلوا للدفاع عندك، غتاكل العصا vraiment، غتاكل العصا. الا ما لقيتيش شي حلول فهمتي من الجدر جدريه، لقيتي شي حلول جدريه راه ما غادي تاكل العصا vraiment، غتاكل العصا. هاد ال plan هذا زعما غادي نعولوا عليه، غناكلوا العصا الا ما، حيت حتى الا لقينا اللي لعب مع اكرد مزيان راه غناكلوا العصا. الا ما تعاونوش دوك 11 لاعب تعاونوا بيناتهم راه غناكلوا العصا. حيت راه ماشي زعما الا دبرتي مثلا على شي اكرد بحال اكرد لعبوا في ال quatre ولا ال cinq، لعب زعما هو اكرد هكا وما كانوش شلاخه وكانوا فهمتي، راه غتاكل العصا. خصهم يكونوا سراع وخصهم يكونوا، حيت اتساع كاين فهمتي، اتساع كاين غتاكل العصا فهمتي كيفاش. يعني خاص هذاك التنشيط الدفاع خصو يكون فهمتي مقاد من الفرقة كاملة. شكون اخر كاين هنايا؟ عبقار الصراحة طرا ليه واحد ال plan خيب مع المنتخب، والله الا طرا ليه plan خيب مع المنتخب. لعب مع المغرب، لعب مع المغرب، المغرب اول مرة غيجرب تقريبا، واقيلا اول مرة ولا ثاني مرة غيجرب ديك ديال حنا غنهودوا على الفراقي. هودنا على الفراقي، خلينا اتساع اللي قلت لكم. عبقار راه لعاب فهمتي الصراحة، مدافع تيلعب في الدوري الاسباني، تيلعب في فرقه فهمتي deuxième classe ولا troisième classe ديال الدوري الاسباني. المهم زعما دوك الفراقي ماشي دوك الاولين، ماشي فالنس، ماشي مثلا الريال ولا بارسا ولا اتليتيكو، وماشي فالنسيا واشبيليا وهذوك ال deuxième classe، دوك ال troisième ولكن مزيانين وتيلعب دقائق وكذا، وعنده شي لعيبات زوينين ديال فهمتي الكواري ديال الراس تيلعبوا مزيان فهمتي، تيلعب برجليه pas mal ماشي كاع واعر، ولكن وصحيح physiquement مزيان، باقي صغير، المهم كلشي عنده مزيان. غير هو عنده واحد شوية ديال الثقوليه، وشوية ديال التقوليه. هذاك الماتش اللي بدينا فيه ديال اننا هودنا زعما تقادش الدفاع، لعبوا ليه كواري مورا ظهروا بزاف، فهمتي؟ ضد من؟ ضد الكابون، فهمتي؟ ضد الكابون لعبوا ليه كواري مورا ظهرو، كان كلا العصا، فهمتي؟ وبان خايب، بان خايب شوية في هذاك الماتش. صافي في الصحافة وركوا عليه، بقى ولينا كنشوفوه، فهمتي؟ ديك ديال راه، ولكن صراحة مزيان، هو احسن زعما احسن واحد في هادو راه هو عبقار، هو راه copie ديال جواد اليامق، من جواد اليامق، في copie ديال جواد اليامق، فهمتي؟ تيلعب برجليه مزيان، كي صحيح بحال جواد. المهم هادشي اللي كاين. ازنو ما تيلعبش بزاف، فرقتو باغا غادي طيح، دار اعاره. الصح الصراحة الصوت بعدا مزيان اخوتي، الصوت مزيان؟ الا كان مزيان قولوها لينا. اللي ازنو دار خطوة مزيانه، كان changement في الباير، باقي صغير ولد 2006، دار واحد الاعارة اللي حيت باغي يلعب، هو دار اعاره بلادوليد وقد ادم ازنو بلادوليد وقيلا فالادوليد موروكو، فالادوليد هو هذا. شاكين في باير، ما لعبش بزاف د الماتشات. المهم يلاه شي جوج ماتشات اللي لعب مع الكبار، هو باغي يلعب، فهمتي؟ vraiment باغي يلعب. اصافي الا كاين انت راه فيك الكفاية اخويا، نجمع انا وياك. المهم باغي يلعب، مشى لفالادوليد، واخا فالادوليد بطيح، فهمتي؟ هذا هو المشكل ديالها بطيح. عرفتي فاش تكون الفرقة عيانه كتاكل العصا، واخا تكون انت مزيان كتاكل العصا، ما تتلقاش اللي يكالي معاك، فهمتي؟ ما تتلقاش اللي يكالي معاك. المهم ازنو صراحة هذا تيعجبني انا، زعما باغي يكون في المنتخب، واخا ما كرهتش زعما يكون تيلعب مزيان، يكون تيلعب تيدير ماتشات كثر، ولكن لحد الساعة ما تيديرش ماتشات كثر. والصراحة ال poste تاع ال trois راه ما ساهل باش تلعب فيه وانت صغير، فهمتي؟ تيكونوا كاينينش des postes ما كتلعبش فيهم وانت صغير، ماشي بحال الجناح، فهمتي؟ الاجنحة تتلعب وانت صغير، ولكن بالنسبة لشي واحد بحال هكا صغير trois صعيب شوية، تيبو القوال. الياميق مزيان، انا تيعجبني، ولكن راه ال niveau ديالو راه ما يكونش باقي مزيان، فهمتي؟ ما غيكونش باقي مزيان، انه فهمتي راه بنادم تيكبر والمستوى في تيلعب ما تيكونش طالع، فهمتي؟ ولكن مزيان الياميق تقدر تتعول عليه، لاننا حنا عندنا ضعف في ال défense لاكسات، surtout لاكسات عندنا ضعف عيان. عمر الهلالي اول مرة غيعيط ليه، عمر الهلالي الصراحة عجبني اكثر واحد، فرحت ليه، باغي يلعب، عزيز عليه الكره، كيتقاتل physiquement مزيان، عنده ارقام مزيانين، كيلعب مع فرقته ديما، فرقته مكلاسيه مزيانه. في تيلعب اسبانيول برشلونه، نشوف الترتيب ديالها. انا باش نعرفش نقلب في هاد les sites الكره كيبقاو معايا مزيان، نديرو هكا الدوري الاسباني، مسابقات ياك هكاك، ايطاليا اسبانيا. ودرنا فينا واحد نديرو هكا، تسنى نديرو في كاين قلنا حنا هو كاين في هادو بلا باش الراجل اسبانيول برشلونة. اكوا ها هي شحال عندها 28 نقطة 57. المهم مزيانة ما بيهاش ما طايحاش. فالادوليد هي هادي ديال ازنو، اسبانيول هي هادي كلاسيا 15. المهم مزيانة. بيلباو راه فيها حتى هي مغربي، فيها سميتو. الله يسهل عليك bro، شكرا اخويا، شكرا، الله يسهل عليكم. ديروا لنا شي j'aime وشي commentaire، واللي ما ديرش abonné يديرها، ونكملوا الفيديو ديالنا، نكملوا ال live وال stream ديالنا. عمر الهلالي الصراحة مزيان انه كيلعب deux، ولكن هاد الجوج هادو راه ما غيديش ليهم بلاصتهم، وقال لهم انني راه نقدر نلعب l'axe، يقدر يتيستيو حيت مفورمي l'axe وتيلعب مرة مرة l'axe مع اسبانيول، وهو كابار تيلعب برجليه و physiquement مزيان، يعني نقدروا نجربوه l'axe. ما عرفتش. اش اخر؟ المهم دوزو لوسط، ابراهيم لا يناقش، شمس الدين الطالبي موهبة ديال بلجيكا، صراحة لعاب واعر، لعب في الشامبيونز ليغ مزيان، دار ارقام زوينين، ولد 2005 وقيله، قل كاع غادي يكون في راسك ولا 2005، يقدر يكون 2005. غدي الله يهديك قلبي l'anglais ولا الفرونسي. شمس الدين الطالبي ها هو ولد 2005، ولد 2005 مزيان، شهر 9، عنده 19 عام، دار ماتشات مزيانين هاد العام، لعب مع بلجيكا البراش، طرا ليه شي plan معاهم، حقد عليهم ديال بصح، وما عرفت زعما واش هادشي اللي خلاه يختار المغرب ولا انه هو عنده الرغبة انه يختار المغرب قبل ما يطرا ليه هاد ال plan. كان جا شي رباط صليبي واقيلا شي عام هادي، طرا ليه شي plan انه فهمتي، هادي خرجات من عنده، خرجات من عند الصحافة ولا ما عرفت من والديه اللي قالوها، زعما هو راه حاقد على المنتخب البلجيكي، ما باغيش يلعب معاهم، ما فكرش فهمتي، حيت راه يلاه بان، راه لعب غير هاد الاول العام، يلا زعما التالي هذا هو لعب في الشامبيونز ليغ، لعب مزيان، دار ماتشات زوينين، ماركا واقيلا دا man of the match في شي ماتش في الشامبيونز ليغ واقيلا ضد اتلانتا بيرغامو، لعب مزيان. سير حمزة ايغا، لا تسنى شمت على ما دزت لوسط، انا لوسط ما دزتو صاحبي دابا مش الراجل. كاين سفيان امرابط ما كيلعبش ديما، ما عندوش ارقام كيما شحال هادي، ولكن امرابط هو امرابط، وناحي لاعب ديال المنتخب فهمتي، لاعب ديال المنتخب. الصيباري احسن لاعب في PSV، لعب في الشامبيونز ليغ هاد العام مزيان، يعني عنده دقائق اكثر من السنة اللي فات، ما بقاوش دوك دابا عندك هذا وهذا، شكون اخر؟ صافي هادو هما البراش واقي. لا هاد الجوج براش هادو ما بقاوش براش، هادو ولاو تيلعبوا ديما وتيلعبوا مع فراقيهم بزاف. بلال الخنوس راه titulaire ديما مع ليستر سيتي واخا فرقتو عيانه. تيرغالين دار انتقال واعر، مشى لفاينورد روتردام، فاينورد روتردام، تيلعب كورتو زوينة الصراحة، واخا هو ماشي ولكن مزيان زعما casseur، لعبوه نعولو عليه casseur، واخا هو ماشي بحال المرابط، ماشي بحال المرابط، هو المرابط في الدفاع احسن، هذا في البناء الهجومي احسن. كواري بلال نادر ما عجبنيش، ما كذبش عليك، هذا الاختيار ديال بلال نادر نجيبوه ما عجبنيش، كاينين لعابه احسن منه، نقول لكم علاش. بلال نادر يمكن تسنى نقلب، وقيلا مو جزائرية ياك، مو جزائرية راه ما تيلعبش بزاف فسميتو، دير لنا فرنسا صاحبي، عطيونا ما عرفتش يا خويا. المهم عنده شي لعيبة جزائرية وفهمتي، تيهضروا معاه الجزائر وتيهضروا معاه المغرب، كانوا عيطوا ليه ماشي الجنيور الاولمبي فهمتي، عيطوا ليه الاولمبي، اسميتو لعب مع الاولمبي واقيلا جوج ماتشات، ماركا بيت. مارسيليا هاد العام هذا راه لعب مع شي ماتشات، المهم تيلعب pas mal de fois تيلعب فهمتي، تيلعب مرة وصافي. ولكن تسنى حيد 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 نديرو هادي صافي. دير عنده، مهم عنده واحد العرق جزائري، وكيقولوا انه زعما راه كانت بتزرب عليه الجزائر وكذا داكشي باش جابوه. شاخور صافي. المهم تيلعب في مارسيليا، ساوي 500 مليون. اللعابه ديال فرنسا دايرة بحال اللعابه ديال البطولة يا صاحبي، حق الرب ما ساويين حتى لعبه، ساويين حتى لعبه صاحبي. نشري نحطوه في الدار انا، عتيه 500 مليون يجلسها في الدار ما يلعبش. المهم هادشي اللي كاين. مارسيليا راه تيلعب مرة معاها، حيت ما عندوش زعما. انا راه هو واخا هاد ال poste هذا راه خاصنا ديال ال huit، poste ال huit خاصنا، ولكن نجيو نتيستيوه حيت كاين بلاصتو فهمتي. واخا هما هاد الجوج هادو اللي غادي نذكر ما تيلعبوش حتى هما، ولكن كاين ريتشارليسون ما تيلعبش بزاف، وكاين سميتو، وكاين رضا بالحيان. رضا بالحيان راه لعب، مشى رضا بالحيان، مشى لسميتو دابا مشى الراجل، مشى لازيو روما. لازيو روما عندها فريقه زوينة الصراحة، عندها فريقه زوينة، المدرب ديالهم ثابت، لعاب اللي تيلعب تما الكندوزي مزيان تا هو، كان في الارسنال، كان في مارسيليا واقيلا. ياك القندوزي، القندوزي ماتيو القندوزي هذا راه مغربي تا هو، سير خليه. كاين راه تا هو كان في مارسيليا، ولكن مزيان مزيان، كان في ارسنال 4 سنين هو فيها. فرنسا لعب معاها 12 ماتش. هذا راه مغربي، هذا مو مغربية تا هو، عنده شي عريق ديالنا، ولكن تغلاط علينا هو، فهمتي؟ خليه يمشي الله يعاونو، كاع ما يلعب معانا هذا، الا جبتيه كاع ما تلعبو. وكما قلت لكم، المهم هاد الجوج هادو راه مزيانين. هنا هما امرابط تيرغالين، بلال نادر نجربو كيما قال ركراكي يشم ويمشي يشم الريحة ونشوفو واش مزيان وكذا. ابراهيم باش بيت تقول عليه ابراهيم، بين نقول شي حاجة انا تتسناني وصلت لابراهيم وكديرها انت، زعما راه وصلت بين نقول شي حاجة، ما عندي ما نقول. سير اخويا ابراهيم الله يربحك. شمس الدين الطالبي راه مزيان كما قلت لكم. حمزة ايغاما الصراحة دار ركراكي والله الا خدم هذا خدم. علاش؟ انه دابا 3 شهرين هادي بالضبط ما ماركا حتى شي بيت حمزة ايغاما، ولكن قبل منها كان تيماركي ديما، كل سيمانه تيماركي بيت جوج بيت جوج. دابا شهرين ما لعبش، ما كاينش الكعبي جابو هو. سفيان الرحيمي تا هو ما تيماركي شحال هادي، فرقتو مكحطه، ولكن سفيان الرحيمي تقب ديال ما تقبها، تقبها vraiment، تقبها فاش بقى في الاهلي في العين تقبها. الزبدي ما تيلعبش هاد اللعاب، عرفتو الزبدي؟ لا ماشي الزبدي، اب ما عرفت كيف قال لك انت تكتب يا الزبدي. الزبدي هذا الزلزولي تا هو ما تيلعبش بزاف. بن صغير مزيان. الصحراوي الله راجع من الاصابه، كان عليه يجيب لعاب اخر يجربو في بلاصة الصحراوي. عدلي الله يهديه، عدلي تا هو الله جا من الاصابه، ولكن اخويا الله يهديه يولي ولا الله يهدي المدرب هو اللي يدير لنا هاد الحالة هادي. العدلي تيلعب فرقتو مزيان، تيماركي مرة مرة، تيلعب مزيان بعدا الصراحه، ما تيبانش بهذيك التخربيقه، ولكن بديك التخربيقه اللي تيبان معانا فيها، فهمتي؟ vraiment تيبان مخربق عدلي معانا، ديما تيبان مخربق عدلي معانا. نصير buteur ديال فرقتو، واخا غلاض صراحه، غلاض مبط بط، ما فهمش برك على ديك الكبسه تما ولا ما عرفت علاش ياكل. المهم غلاض، وحق الرب الا غلط، تحبو تنكذب؟ والله تنقلب عليه في الانستغرام بالرب. هكا تكتب سميتو. والله الا غلط بالرب، بالله العلي العظيم. ليح لينا هادوك ديال تركيا ديال، وحق الرب الا غلط. ماشي هنا، ماشي هنا، ماشي هنا. غتسنى تا الماتش الجاي وتشوفو، والله الا غلط. هو محينك، والله الا محينك بالرب. ما عرفتش ياكل تما كباب ولا اضانا ولا ما عرفتش ياكل. انا اخويا ندير لك j'aime لهاد التصويره هاي. هاد الفيديو هذا مصورو انا، هاد البيت هذا مصورو انا، هاد البيت هذا مصور. اش اخر؟ المهم يوسف النصيري مزيان، هو راس الحربة، هو صراحة انا جوج ديال البوستات لاقي فيهم مشكل، ما كذبش عليكم. هو لا سميتو le huit، vraiment le huit، le huit وال quatre، ال quatre و le huit واحلين فيهم والله. خاصنا شي le huit، خصنا شلاخ، فهمتي؟ خصنا شي profil ديال سميتو، شي profil بحال ديال املاح، profil ديال املاح، املاح بحال هكا. وحده اكرد ما كرهناش شي واحد يا خويا، يكون شي واحد يمني كاع، يكون يمني وتيلعب با تبرع، الله يتبرع برا. شي واحد بحال هكا يكون يمني يلعب حدا اكرد يكون مزيان. ولا نديرو. انا الصراحة واحد اللعيبة ديما تنقولها زعما في المدافعين، راه ماشي مشكل تكون زعما يكون عندك شي مدافع يكون عندك زعما ما يكونش واعر. غنقول لكم علاش. ان دابا تقدر تكون دابا بحال مثلا، انا نعطيكم مثال، كرواتيا في 2018 وصلت النص تاع كاس العالم. شكون كان تيلعب في الدفاع؟ تيلعب فيدا. فيدا ما كان تيعرفو حتى واحد. فيدا، نديرو player، فيدا player، ها هو هذا. ما كانش يعرفو حتى شي واحد. هذا كان لاعب عادي وتيلعب اصاحبي، تيلعب مع سميتو، وكان هو النجم ديال. غتلقاه، شوف، ندير نتقلبوا على Transfermarkt ديالو، تشوفوا فيه لعب، تقول لاعب زعما ماشي. فين هما الفراقي اللي لعب فيهم؟ هادو هما في لعبه. اما لعب في بيشيكتاش، هنا راه كان تيلعب في بيشيكتاش. تسنى، 2010، 2018، انت شوف في كان تيلعب في دينامو كييف. دينامو كييف راه بحال عادية زعما، ماشي شي فرقه، فهمتي؟ دينامو زاغريب مثلا، هنا ليفركوزن، فهمتي؟ لعب فيها عام واحد وراه يقدر يكون كاع ما لعب فيها بزاف، فهمتي؟ ما انت فراقي ديال كرواتيا عادي، وتلا في بيشيكتاش، عقلت عليها انا في بيشيكتاش مزيان. يعني راه وطاقوا به منتخبات، ولكن شنو هو اللي تيعاونهم في هذا الشيء؟ هو داك التنشيط الدفاعي وخطه، واش نكملوا بعضياتنا، ولا خرجت انا غطاكي عليا، ولا خرجتي انت غنطاكي عليك، فهمتي؟ يعني ماشي كل واحد يضرب على راسو. راه فرقه، فهمتي؟ شي تيكمل شي. يعني هكا خص يكون المنتخب، فهمتي؟ يعني وتقدر، ولكن هذا الشيء راه تيبغي الدوام، تيبغي لعاب تلعبو وتخليه، تعطيه وقت وتخليه لاعب ويلعب حدا بعضياتهم، ويلعبوا الدراري حدا بعضياتهم، وال casteur تيعرف هذا شنو كيدير، تيعرف هذا شنو تيدير، ال deux تا هو تيعرف انه ال quatre حداه راه هاد les défauts ديالو، هاد les défauts، لا الحوايج، les avantages ديالو، يعني فهمتي ال plan كيفاش داير. المهم، بلا ما نكثر عليكم الهضره، هضره كثيرة كاع ما تتسالى. نساليو فيديو، ماشي stream، stream باقي مطول. الفيديو غنساليه هنايا باش نهزو من هاد ال partie هادي نلوحو في يوتيوب. دري، طلعوا ليا في راسكم، الله يسهل عليكم. اللي مازال ما دارش abonner يديرها. Peace and love.